السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معنا في قناه طبخ صفصف. اليوم غادي نقدم لكم الحليب المركز المحلى او الحليب المكتف المحلى بطريقه سهله احسن من اللي كيجي ملي كنشريوه من المحلات التجاريه. المقادير ديالو بسيطه وكيجي رائع، نتمنى تجربوه. عندي نصف لتر ديال الحليب، عندي 2 كؤوس ديال السكر سنيده، اولا اللي عنده السكر كلاصي يدير سكر كلاصي 2 كؤوس، معلقه كبيره ديال الزبده ومعلقه كبيره ديال الحليب المجفف. اللي ما عندوش حليب مجفف ما يديروش، يدير ساشيه وحده ديال سكر فانيلا 7 غرام. الحليب المجفف اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. نبداو على بركه الله. غادي نشعل البوطه ديالي، بسم الله. غادي نقصوا لها، نخليو العافيه مهيله. غادي ندير نصف اطر ديال الحليب، بسم الله. غادي ندير معلقه ديال الحليب المجفف، معلقه كبيره. كيف ما قلت لي عنده يديرها، اللي ما عندوش بلا ما يديرها. وغادي نحاولوا نذوبوا هذا الحليب المجفف في الحليب باش ما يبقاوناش هاد الكويرات. بحال هكذا كنحاولوا معاه، راه دغيا كيذوب. من بعد ما داب لينا داك المعلقه ديال الحليب، كنديروا 2 كيسان ديال السكر حبيبات، 2 كؤوس ديال العنبه، وكنخليوه ما كنحركوش حتى كيبدا يغلي. غنخليوه هكذا بلا ما نحركوه حتى كيبدا يغلي لنا الحليب ديالنا، عاد كنحركوه. دابا ملي بدا الحليب ديالنا كيغلي مع السكر، داك المعلقه اللي درنا ديال الحليب المجفف، كنبقاو نحركوه بحال هكذا. العافيه راه مهيله. كنبقاو نحركو مزيان. من الاحسن ديروه في شي كاسرونه تكون شويه ثقيله باش يجيكم ساهل ما يتلصقش لكم السكر. كتبقاو تحركوا بالزربه بحال هكذا، ملي تيقرب يفد كتحيدوه على ما كيهبط. تبقاو تحركوا باستمرار وترجعوا للعافيه. كتبقاو تستمروا في التحريك بسرعه باش كيعقد لينا. دابا كنزيدو الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، ونبقاو كنحركو حتى تذوب لينا الزبده. ومنها الخليط ديالنا كيبقى يتقلى حتى كيرجع القوام ديالو. دابا نوريكم من بعد ملي يتصايب ليا، غادي نوريكم. تقريبا كياخذ الوقت بين 15 دقيقه و 20 دقيقه. كنبقاو نحركو هكذا حتى كتذوب لينا الزبده. من الاحسن تكون زبده نوعيه مزيانه. دابا دازت 15 دقيقه على الخليط ديالنا، هو فوق النار، حنا كنحركو. ها هو طاب لينا دابا. باش كنعرفوه طاب اولا مازال، كنديرو هكذا كنحركو، كنقلبوا الملعقه ديالنا حتى كتقطر مزيان، وكنديرو خط هكذا بالاصبع ديالنا. كيف كتلاحظوا ها هو الخط اللي درت كاع ما تلاصق،
نعود معكم من هاد الجهه بحال هكذا. تيبقى هذا الخط هو هذاك. اذا راه الخليط ديالنا طاب، نسلي المكتف، الحليب المكتف هو طاب. دابا كتشوفوا هو جاري شويه، ماشي عاقد بزاف كيف ما كنشوفوا في العلبه، ولكن من بعد ملي غادي يبرد غادي يرجع عاقد. دابا صافي نطفيو الخليط ديالنا. راه خدام عندنا 15 دقيقه، خدام الوقت 15 دقيقه. الريحه ديالو رائعه. غادي نحيدو فوق النار ونخليه يبرد جانبا، ونتلاقاو ان شاء الله في مور هذا الفيديو. غادي ندير لكم في نفس الفيديو ان شاء الله، غندير لكم الكراميل، الحليب المحلى المكتف كراميل بطريقه سهله وكيجي رائع. راني استعملته في الفيديو اللي قبل ديال لاكلاص. غادي نوريكم الطريقه ديالو دابا كيفاش كتجي. نخلي هذا ديالنا يبرد، نحطو جانبا نخليه يبرد ونتلاقاو ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي نقدم لكم نسلي كراميل. انا غادي ندير الكميه مضاعفه حيت كنحتاجو بزاف، وراه كيبقى في المبرد بين شهر وشهر ونص، وفي المجمد 3 شهور، يعني ما تخافش منه الا بغيتي دير زعما كميه كبيره. انا عطيكم القياس ديال زعما كونتيتي صغيره، ولكن انا غندير كونتيتي كبيره. غديروا كاس ديال سنيده، معلقه صغيره ديال النشا، معلقه كبيره ديال الزبده، 2 كيسان ديال الحليب. انا غادي نضاعف هاد المقادير. بالنسبه اللي بغى كميه صغيره غيدير كاس ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ديال النشا، نشا الذره، معلقه كبيره ديال الزبده، 4 الكيسان ديال 2 الكيسان ديال الحليب، عفوا 2 كيسان ديال الحليب. نبداو على بركه الله. غادي نجيب البريق ديالي، غندير فيه هاد الحليب، 4 الكيسان كاملين غنديرهم في البريق، ونشعل عليهم النار. ونخليهم يدفعوا. جبت الكاسرونه ديالي اللي غادي نطيب فيها. غادي ندير 2 كيسان ديال السكر حبيبات. راه حنا كنديروا العافيه قليله على السكر، قليله بزاف. هانتوما كيف كتشوفوا معايا عافيه قليله. كنخليوه هكذا حتى كيذوب، كيرجع ماغون اللون ديالو. ها السكر ديالي كيفاش كيرجع كراميل. راه كنلاحظ فيه مازال حبيبات ما دابوش، مازال ما داب كامل. كنبقى نحركو باش ما يتحرقش ليا بيضيع هكذا. كنبقى نحرك الجوانب. العافيه راه كتكون قليله بزاف، ماشي نجهدو العافيه باش نسربيو دغيا، راه كيتحرق السكر. نبقى نحرك بشويه حتى كنتاكد بلا السكر ديالي كامل داب. الجوانب ما تنساوش الجوانب. دابا هو السكر ديالي كامل وداب، هانتوما كيف كتشوفوا كامل داب. الحليب ديالنا هو دفا. بسم الله. غندير 3 الكيسان. اللي غيدير كميه صغيره راه غيدير كاس ديال السكر سنيده، 2 كيسان ديال الحليب، معلقه صغيره ديال النشا الذره ديال النشا، ومعلقه كبيره د الزبده. بسم الله. ملي كتخويو الحليب على السكر راه كيتحجر، ولكن ما تخافوش منه، غير حركوه مزيان. ديروا الماعون يكون كبير باش ما يفيدلكمش. ندير الكاس الثاني. بسم الله.
كنحاولوا ندخلو غير بشويه بشويه. هانتوما كيف كيرجع، راه كيتحجر السكر ولكن راه دابا يرجع يذوب. نزيدو الكاس الثالث. كنحاولوا نحركو على من الاول ديال الكاسرونه ديالنا، نحاولوا نحركو مزيان. هانتوما كيف كتشوفوا السكر ها هو تحجر، ها تخافوش منه، ها هو غادي يرجع يتطلق. كنحركو غير بشويه العافيه مهيله. من بعد ما بقيت كنحرك مزيان حتى داب ليا السكر، ما كياخذش واحد 3 دقائق حتى ل 4، كياخذش وقت بزاف. تحركي حتى كيذوب السكر تماما، داكشي اللي تحجر منين خوينا الحليب كيذوب. ملي كتحركي كتحسي ما كاين حتى شي حاجه وما كيبان لك والو. غادي ناخذ داك شويه ديال الحليب اللي بقى ليا، غادي نخويه على النشا باش ندوب النشا ديالي باش ما يتكورش ليا. هكا كنبقى نحركو. تقريبا راه مازال ليا كاس. هكذا ندوب فيه هاد النشا كامل اللي عندي، معلقه كبيره، 2 معالق كبار. بعد ما دوبت هاد النشا غادي نخويه في الكاسرول ديالي ونحرك. صافي كنبقى نستمر هكذا في التحريك حتى كيبان ليا عقد، وكنزيد الزبده. من بعد ما غلى لينا الخليط، هانتوما كتشوفوا كيغلي كيبان بدا كيقصاح. غادي نزيد الزبده ونبقى كنحرك حتى كتذوب الزبده. دابا دابت ليا الزبده تماما، وكنحس به الخليط بدا كيتقال. ها كيفاش. صافي دابا غادي نطفي البوطه وغادي نتسنى عليه يبرد، ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريكم الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي القوام ديالو. هذا هو الشكل النهائي ديال الحليب المحلى ديالنا، الحليب مكتف محلى. ها كيفاش كيجي القوام ديالو، والمذاق ديالو رائع. نتمنى تجربوه، غادي يعجبكم. كي شفتوا الطريقه سهله بزاف، واخا كياخذ معنا شويه د الوقت ولكن يستاهل. بالنسبه للكراميل ما كياخذش معنا بزاف د الوقت. ها كيفاش كيجي القوام ديالو رائع، والمذاق اروع. شوفوا الكثافه ديالو كيفاش دايره. نتمنى تجربوه، غادي يعجبكم. كميه شحال خرجت لي ديال الكراميل والحليب المحلى شحال خرج لي. لاول مره كيزور القناه ديالي نتمنى يدعمني باللايك وابوني، وجربوا الوصفات ديالي وردوا عليا في التعاليق.